معنا مادة ديال الرياضيات بالنسبة للمستوى الثاني، الدرس 23، التقنية الاعتيادية للضرب بالاحتفاظ. السؤال الأول: ألاحظ وأحسب 15 في 3. ركب المسافرون في قطار من 3 عربات، في كل عربة 15 راكبا. كم عدد الركاب؟ إذن عندنا 3 عربات وكل عربة فيها 15 راكبا. أولا أستعين بالمكعبات لتمثيل الأعداد 3 مجموعات من 15. هنايا عندنا في الصف الأول هنايا عندنا 1 عشرات و5 وحدات، هي 15 متكررة 3 مرات. إذن 15 مضروبة في 3 اللي كاينة هنايا عندنا في العملية، 15 في 3. إلا غادي نجمعوهم كاملين هنايا عندنا 10 20 30، هنايا 35 40 45. إذا نكتب 45. ثانيا أضرب 3 في الوحدات، يعني 5 في 3 يساوي 15 وحدة. هنايا عندنا القطبان وهنايا عندنا الوحدات. إذا شحال عندنا هنايا في الوحدات؟ في الصف الأول عندنا 1 2 3 4 5، يعني 5 10 15. نقدروا ناخدو 10 ونحولوها عند القطبان اللي غادي تولي عند العشرات، وغيوليو عندنا 10 20 30 40. وكتبقى لينا هاد 5 هي 5 وحدتين، غادي نكتبوها هنايا 5 وحدة. إذن 3 في 5 يساوي 15. نكتب 5 تحت الوحدات كما كتشوفوا، وهذيك واحد اللي بقى كنحتفظوا فيه فوق العشرات اللي هي هذه واحد قطبان اللي هي هذه. إذن 3 في 5 يساوي 15. نكتب 5 ونحتفظ بواحد فوق العشرات. ثالثا أضرب 3 في العشرات، يعني 1 في 3 يساوي 3 عشرات، وأضيف 1 عشرات. إذن هنايا عندنا 3 عشرات، 3 في 1 3، كنزيدو ليه داك واحد قطبان اللي زدنا ديال العشرات كيوليو عندنا 10 20 30 40. إذن غادي نكتبو 4 عشرات اللي ولات عندنا هنايا، عندنا 10 20 30 40. إذن 3 في 5 يساوي 15. نكتب 5 ونحتفظ بواحد فوق العشرات، ثم نحسب 3 في 1. نضرب 3 في العشرات، 3 في 1 3 زائد الاحتفاظ اللي خلينا هنايا يساوي 4. نكتب 4. إذن 3 في 15 يساوي 45. السؤال الثاني: غرس الفلاح في حقله 5 صفوف من الأشجار، في كل صف 135 شجرة. ما هو عدد الأشجار؟ إذن أولا أضرب 5 في الوحدات، ثم 5 في 5 يساوي 25، و2 عشرتان و5 وحدات يساوي 25. إذن عندي هنايا 135 في 5. إذا نضرب 5 في الوحدات كما سبق لي وقالوا لكم هنايا، هاد 25 هي 5 وحدات و2 عشرات. إذن 5 في 5 يساوي 25. إذا نكتب 5 وحدة، 5 وحدة. إذا غادي نكتبوها تحت الوحدات، غادي نكتبو 5. إذن 5 في 5 25. نكتب 5 ونحتفظ ب2 فوق العشرات. ثانيا أضرب 5 في العشرات، 3 في 5 يساوي 15. أضيف 2 للعشرات، يعني 15 زائد، هنايا داروا واحد الخطأ خصهم يكتبوا زائد، هنايا خصها تكون عملية الجمع. 15 زائد 2 يساوي 17. إذن في الأول ضربنا 5 في 5، ضربنا هنايا الوحدات، دابا غادي نضربو العشرات. درنا 5 في 5 25، كتبنا 5 واحتفظنا ب2 فوق العشرات. دابا غنديرو 5 في 3 يساوي 15، منساوش الاحتفاظ، زائد 2 يساوي 17. إذن غادي نكتبو 17، غادي نكتبو 17، وغادي نكتبو هنايا تحت العشرات 7، وما نساوش واحد نحتفظ به فوق المئات. هنا فين غادي نكتبو واحد فوق المئات. ثالثا أضرب 5 في المئات
1 في 5. أضيف 1 للمئات، يعني 5 زائد 1 يساوي 6. إذا في الأول ضربنا 5 في الوحدات، وضربنا تاني 5 في العشرات. دابا غادي نديرو 5 في المئات. إذا 5 في 1 كم يساوي؟ يساوي 5. وما نساوش هذاك واحد اللي حطيناه في المئات نضيفو عليه. إذا 5 زائد 1 يساوي 6. إذا نكتب 6 200، يعني 5 في 1 5 زائد 1 6. إذا نكتب 6 تحت المئات. إذا 100 في الأول درنا 5 في 5 يساوي 25. نكتب 5 ونحتفظ ب2. ثم 5 في 3 يساوي 15، وما نساوش أنه نزيدو ليه 2 اللي كساوت لينا 17، وكتبنا 7 واحتفظنا بواحد فوق المئات، ودرنا 5 في 1 5 زائد 1 6. إذا 135 في 5 يساوي 675. استثمروا. السؤال الأول: ألون بطاقة الكتابة المناسبة وأحسب. إذا كنشوفوا شنو هي الكتابة الصحيحة وكنلونوها. إذا هنايا عندنا 1 قطبان، 1 عشرات، و3 وحدات، هي 13 في 5. إذا هذه هي البطاقة الصحيحة اللي غادي نلونوها. إذا غادي نحسبوا 5 في 3 يساوي 15. نكتب 5 تحت الوحدات ونحتفظ بواحد فوق العشرات. إذا 5 في 1 5 زائد 1 يساوي 6. إذا 13 في 5 يساوي 65. غادي نحسبوها هنايا عندنا 10 20 30 40 50. نزيدو لهم الوحدات: 50 53 56 59 62 65. هي هذه 13 في 5 يساوي 65. النموذج الآخر عندنا هنايا 1 قطبان و5 وحدات. إذا 15 في 4. إذا أين هي البطاقة الكتابة المناسبة؟ هي هذه 15. إذا 4 في 15. إذا 4 في 5 يساوي 20. نكتب 0 تحت الوحدات ونحتفظ ب2 فوق العشرات. إذا 4 في 1 يساوي 4 زائد 2 يساوي 6. نكتب 6. إذا 15 في 4 يساوي 60. السؤال الثاني: أحسب. عندنا هنا العملية 7 في 135. إذا 7 في 5 يساوي 35. نكتب 5 تحت الوحدات ونحتفظ ب3 فوق العشرات. إذا 7 في 3 يساوي 21 زائد 3 يساوي 24. نكتب 4 ونحتفظ ب2 فوق المئات. إذا 7 في 1 7 زائد 2 يساوي 9. نكتب 9 تحت المئات. إذا 135 في 7 يساوي 945. الأخير: أحسب عدد المكعبات. إذا عندنا هنا في السطر الأول عندنا 1 عشرات و8 وحدات، اللي هي 18 متكررة 5 مرات. 18 في 5. نحسب العملية: 5 في 8 يساوي 40. نكتب 0 تحت الوحدات ونحتفظ ب4 فوق العشرات. إذا 5 في 1 5 زائد 4 يساوي 9. إذا نكتب 9. 18 في 5 يساوي 90. النموذج الآخر هنا عندنا 2 قطبان و6 وحدات، اللي هي 26 متكررة 2 مرات. إذا 26 في 2. نحسب العملية: 2 في 6 يساوي 12. نكتب 2 تحت الوحدات ونحتفظ بواحد فوق العشرات. 2 في 2 يساوي 4 زائد 1 يساوي 5. نكتب 5. إذا 26 في 2 يساوي 52. أحسب. هنا عندنا 2 في 3 يساوي 6. نكتب 6. و2 في شي عدد غنضربوه في 2 غيعطينا 4 اللي هو 2. نكتب 2. إذا 2 في 2 يساوي 4، و2 في 4 يساوي 8. نكتب 8. إذا 423 في 2 يساوي 846. كنتمنى أن هاد الدروس اللي كنحط لكم تستافدوا منهم إن شاء الله، وما تنسوش تابوناو عندي باش يوصلكم أي جديد. وشكرا.